السلام عليكم خوتي، هذا رسالة للموالة تاع الجزائر. خوتي، خويا الموال، حبيت نوجه لك رسالة. طاح الشتاء ما رحمتنا، طاح الجفاف ما رحمتنا، طاح السخط من السماء ما رحمتنا. وش راح دير باش ترحمنا انت؟ يجيك وقت العيد تبدا تندب، يجيك الشتاء تبدا تندب، يجيك الصيف تبدا تندب، غير ما كاش ما كاش ما كاش ما كاش. فهمني برك واش حبيت ندير. دعمتكم الدولة ما سكت منكم، عطاتكم الدراهم ما سكت منكم، خلاتكم تخدموا طرابندو ما كان منكم، كيما دارت لكم حصلت بكم. اعطيني حل. ديك انا شفت واحد الفيديو، واحد يقول له المواله، واحد من المواله يهدر، حاشا الناس كاع، انسان ما يخلطش كاع الامور، قال لك هما عايشين هنا في الجزائر وعايشين في les hôtels ويلبس الابيض وشاري لبنته iPhone وشي. هو انت وشري لبنتك iPhone، انت شكون شادك؟ كي تبيع الكباش تاعك وشري iPhone، وكي تبيع الكباش البس الابيض، واش دخلك انت في الناس؟ اقرا، كان قريت وكان راك طبيب كما هو طبيب، كان قريت وكان في الخارج كما هو. هذوك انت عندك ال métier نتاعك تخدم موال وخارج عليك في الموال وانت لاباس عليك تمام، مثقف، تخدم في المال normal. كاين شي طباله مطباله بلي des professeurs راهم دايرين مستثمرين الاموال نتاعهم في المال. زعما عندك ما دخلك انت في الشعب؟ لو كان maçon تفرض عليا باش نربي المال ولا باش تشوف فيا تسال تسالني. لو كنت عارف ربي سبحانه سخرك باش تربي المال، وانا نشري من عندك المال، وانت تعيط لي باش نبني لك، والاخر تمرض يتعيط له باش يداويك، والاخر باش يقطعك في الخارج، والاخر باش يديك للعمره، والاخر منا، والاخر مرشد، والاخر مانيش عارف وشنو، الاخر امام تاع جامع. انت واش راك حاب؟ ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. يا خويا ارحم اللي في الارض يرحمك اللي في السماء. انا بليس يا خوتي، على بليس. هذوك تحت الشتاء ما دوك جات الشتاء قلتوا كيفاه، جات الصيف قلتوا كيفاه، هذوك كيفاه انتم؟ ما فهمتش انا، والله ما فهمت. قلتوا العالف، نهاركم اللي تحكي على العالف تحسب الناس كوافه، مازالت كوافه. الناس تعرف كل صاحبي. انت الخروف هذا اللي تربيه من كرش يمه وتربيه شحال يستقام لك؟ والله هي الكبش المخير، والله راني نحلف لك، والله يا الكبش المخير ما يفوت 1.5 مليون خدمته، والله ما تفوت 1.5 مليون بالتعب نتاعو بالماكله نتاعو، راني حلفت لك والله. ويولي كبش ماشي كبشه، كبش ما يلحق 1.5 مليون ماكله. علاه انت واش راك توكلوا؟ انت توكلوا كروفات؟ واش راك توكلوا انت؟ توكلوا مانجا؟ واش راك توكلوا انت؟ ها راك تديه الكوريا يدرب ويجي ولا ما فهمتش انايا؟ راك تديه للشناوه تدرب ويجي؟ ما فهمني. راك تجيب فيه من معبر، من معبر هرمز ولا واسمو ولا شنو؟ راك تديه يحارب في ايران وتجيبه؟ فهمني برك. تو كل دوره كل ما يلحق العيد تبدا ولا لا نتعبوا عليه. واش راك تتعب عليه انت؟ انت كون ما لقيتش في الفايدة تخدموا. واحد يقولوا شردنا اولادنا، انت شكون اللي شرد ولادك؟ انت كون ماهيش خارج عليك، انت شكون اللي قال لك روح تشرد؟ ها راك تزوفر، راك تزوفر كما تزوفر الناس كاع. كاين اللي راح يجي من قسنطينه، كاين اللي يجي من وهران يتزوفر هنا في الجزائر باش ما يلقى لقمة الخبز. بصح ما تبقاش نشكي الناس انا راني نبات برا هو يبات. واش دخلك فيا انت تسالني نبات في الدار ولا وين نبات؟ بصح انسان في les normes، في المعقول. انت بيع لي في المعقول ونخدم معاك في المعقول، نمشوا في المعقول. او دوك انت يجي العيد حبيت تقطع لي رحمه ربي. خوتي، حبيتوا تنحوا الشعائر الصواه تاع الدين تاع ربي سبحانه. على بها ربي سبحانه الايه كي هبط قال لك لمن استطاع اليه سبيلا، لمن استطاع اليه سبيلا. parce que على بالو واش كاين، واش راه الدنيا، واش راهي جاي، واش يطبع الدنيا هذه. اما الحج ام بشوي بشوي قرب قرب ينحوه. راهي باش تروح للحج لازم اموال طائلة، لازم تولي مافيا باش تروح للحج، لازم تولي عريان سارق bandit باش تروح للحج، باش تقدر تروح للحج. parce que الحج راه في متناول الجميع، في متناول العباد، شي عباد. فهمت واش حبيت نقول لك؟ سما انت هكذا يلحق رمضان يجي مول الخضرة، يلحق مول العيد يجي مول الموال، و jamais واحد يهضر في هذا تاع حق ولا هذا تاع رجال. غير ما كاش انا نتعبوا رانا كذا، يبدا يعاير في جيرانه، يبدا يعاير في هذوك. انت عندك جارك ماشي مليح تقيس علينا، تقيسنا الجزائر complet على جارك ولا على بن عمك ولا ما تقيسنيش خويا. انايا انسان يخلي ربي، يدير ربي في باله. خوتي، الرزاق ربي، الا حبيت تربح العام طويل وربي كاين. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. نخليها لك هنا، تحياتنا.